ايه معلم. اخ على البهدله هاي، لك شفت الخرفين على مد النظر، هالامراء والحجاج وقت مدون وعطون ذبحون. انا مبالي طلعنا كل شقه يا زلمة، صار تقليل بالشقه وتقليب الليات على البيكابات، ما صفينا شيء طاول يا زلمة. مزبوط مزبوط. جينا قلنا لهم اعطونا القشه، دقينا فيها، دق واحد فيني علي الكلب، ايش المسخره. انا قلت يعطوني شقفة خروف ويريف على مد النظر، قش الحجاج كله تقليب على البيكابات على من سنة والله، عليك اسر جوع من سنة والله. عزوزو ويلا ما بصير هيك يا حجي. جيت لعندن الجلد ما كانوا يعطوني، بدنا نصلي عليه ما كانوا يعطوه، الجلد لا بدنا ناخذه نبيعه ب 500 ورقة وما كانوا يعطوني. شكيناها الى الله، شكيناها الى الله، علينا كسر، علينا كسر، عم نستنى اكله اللحمة من السنة للسنة. لك عم نشتهيها على المعلاق شهوي يا زلمة. اخ قلبوا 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 الخواريف على البيكابات. وهدول يسموها بينات بعضهم، بقول لك ضحينا ضحينا. هدول الامراء ما اعطونا شيء طاول يا زلمة. لا عند عند لا ورا بدنا شقفة لحمة يا شقفة لحمة يا ابن عمي، علينا كسر جوع. مش عندك في القشش والجلود والطرابيز تعطي الباي للامراء والمشايخ. خذ الجلد يلا. اعطينا اعطينا من هالطشم، من هالطشم. لا لا تعطي، ما بده ما بده ما قلع. اعطينا شقفة من هاي، الله وفقك. هذا اكل اكل ها. هذا.